الله يسعد اخوي. اهلا. شلونك؟ شرف. شو اخبارك؟ الله يحفظك. ابو من حضرتك؟ ابو زينب. هاي ام زينب مو؟ هاي ام زينب. ام زينب مو؟ نعم. شو حسك تخاف من عندها ليش؟ الماء يخاف من مرته مو رجال. وش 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 وش، سمعني وش تقصد؟ نزلي ايدك. سمعني وش تقصد؟ نزلي ايدك. الما يخاف من مرته مو رجال؟ اي. بس هي تخوف خويا. اي، شو تسوي هاي مو؟ بعد؟ والله اخويا مبينة تتخوفين انت مبينة. حكم القوي على الضعيف. يرحم امك، يرحم امك، يرحم امك، يرحم امك. حكم القوي على ما الضعيف. اقدر الزم بعد. والله. قمت ارجف. والله عم مبين، والله شو مسوي بك لعد خطيه؟ شو مسوي بالرجال؟ كله شو سحوره. يسوي؟ والله النسوان كله سحوره. شلون اخويا؟ الله يحفظك. زين. الله يخليك، الله يسلمك. ابو منو حضرتك قلت لي؟ ابو زينب. ابو زنوبه. ابو زنوبه، احنا برنامج بيني وبينك قناة WTV. اهلا وسهلا. السؤال بكم. يقول- شرف بكم انت وقناة WT. الله يخليك، الوالدة عايشه؟ ان شاء الله. ربي يحفظها ان يا شاء الله. الصحة والعافية ان شاء الله. منو اطيب الاكل اللي تذوق تحس فيه طعم؟ اي. ام.